الله مصطفى زوج المصطفى انكشفا في معنى الوفاء. الله مصطفى زوج المصطفى سرا كشفا في معنى الوفاء، بما نالته من بين البرايا تتفرد وصارت سكنا يأوي له الهادي محمد. بروض المصطفى تزهو وتستاف أريجه، ففخر النون نون النسوة الكبرى خديجة، حوت من صلبه تفاحة الخلد البهيجة، فكانت فاطم خير النساء نعم النتيجة. هدت أمره بانت سره، شدت أزره واست صبره، وفي مبعثه الميمون أولى المؤمنات، وقامت خلفه والمرتضى حين الصلاة. الله مصطفى زوج المصطفى سرا كشفا في معنى الوفاء، بما نالته من بين البرايا تتفرد وصارت سكنا يأوي له الهادي محمد. بطه آمنت طوعا وقد نالت مقاما، كأولى سيدات الدين من يوم استقاما، فمن قبل قباء ثبتت فيك قواما، وكم أقرأها طه عن الله السلاما. من دون الملا نالت منزلا في الشأن على من رب العلا، لذا الله اشتباها زوج طه في الجنان، فذي أم الهدى بنت الندى فخر الزمان. الله مصطفى زوج المصطفى سرا كشفا في معنى الوفاء، بما نالته من بين البرايا تتفرد وصارت سكنا يأوي له الهادي محمد. بما نالته من قدر نساء الأرض حارت، وعن كل الورى في خدر طه قد توارت، فذي أفضلها الكثر إليها قد أشارت، كفاها أنها بالدين أم الدين صارت. نور في الدجى تهدي للنجاة، من كان ارتجى منها سرجا، غدت بالفضل أولى أمهات المؤمنين، بتشريف لها من أمر رب العالمين. الله مصطفى زوج المصطفى سرا كشفا في معنى الوفاء، بما نالته من بين البرايا تتفرد وصارت سكنا يأوي له الهادي محمد. أأم البضعة الزغراء والتأريخ أعمى، فمن بعدك كم قاست ببيت الوحي يتمى، أراد فيكما إطفاء نور الله ظلما، فهيهات ويأبى الله إلا أن يتما. أمر دبرا في خير الورى، ما ورث ثرى حتى غدرا، فمن تحسد ذكراك بخير عند طه، على الزغراء عين البغي قد